لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر. معاً سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها تنبض، لتصطادنا الرؤى وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر، وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. بلد صغير لكنه شغل الدنيا بفنه وتجارته واكتشافاته. وجهة معروفة للسياح حول العالم، متحف مفتوح كل شيء فيه يذكرك بعراقة الماضي وكأنك تسافر عبر الزمن. مرحبا بكم في هولندا. على الرغم من معرفتي أن أمستردام هي أكثر المدن موائمة للدراجات في العالم، إلا أنني متفاجئ من هذا العدد الضخم من الدراجات. إنهم يبنون هنا مباني ومواقف خاصة للدراجات الهوائية. الدراجات هي وسيلة النقل الرئيسية في أمستردام، يزيد عددها عن 1,000,000 دراجة، أي أكثر من عدد السكان. قررت أن أستقل واحدة منها لأبدأ جولتي في المدينة. Hi. Hi, how are you? I'm great. How are you? I'm here for the bike. Okay, yeah. Yeah. Yeah, we have multiple kinds of bikes. We have this model, Okay. and we have a gentleman's bike with handbrakes. Let's have that one. Sure. Okay, so this is your bike. Cool, thank you. I'll try that. Okay, yeah. Thanks a lot. Good luck. Thanks. Have a good time. See you. يمكنك استئجار واحدة من هذه الدراجات الهوائية الجميلة للتنزه في شوارع أمستردام مقابل $20 تقريباً في اليوم الواحد. الدراجات تجعل أمستردام من أقل المدن ضجيجاً وتلوثاً، وسكانها من أكثر شعوب العالم ممارسة للرياضة، لأن كل شخص هنا يقطع نحو 1000 كيلومتر كل سنة فوق دراجته. الحياة لا تتوقف في ساحة دام سكوير، قلب أمستردام النابض. يتقاطر السياح إليها من مختلف الأعراق والألوان للتعرف على المعالم التاريخية المحيطة بالساحة أو الاستمتاع بمشهد الحشود وعروض الشارع.
وجهتنا الأخيرة هي وجهة معظم أهل وزوار أمستردام، حديقة فوندل بارك، وهي المقصد الذي يذهب إليه الناس لكي يستمتعوا بأشعة الشمس إن وجدت، أو بتناول القهوة والمشروبات في المقاهي المتناثرة في هذه الحديقة. تنتهي هنا جولتنا على الدراجة الهوائية، لكن رحلتنا إلى أمستردام لا زالت في بدايتها. يقولون ليس كل ما يلمع ذهبا، ولكن هناك ما يلمع دائما. How are you? I'm good. I'm Hazem. Monique, nice to meet nice you. to meet you. So diamonds, huh? Yeah, well, you're here in a very old diamond factory, built in the late 1800s. Wow. They told me that each factory has a special cut. Is that true? That is true. But all the diamonds we see in the movies are made with that shape. Yes. Like this shape. This Yeah. is actually, this is a brilliant, one of the most popular cuts there in the world. But Hassan has a modified brilliant. So instead of having 57 facets, it has 121 facets. نحن في متحف الألماس هنا في مدينة أمستردام، واحد من أقدم المتاحف في هذه المدينة، وتملكه عائلة احترفت تجارته لمئات السنين. يعرفك هذا المتحف على الرحلة التي تقطعها هذه القطعة لتصبح هكذا. هولندا واحدة من أهم مراكز إنتاج الماس في العالم. هذا المعدن الثمين الذي ظل على الدوام رمزاً للثروة والجمال والقوة. معامل الماس تحاط بالسرية عادة، لكن ليس في متحف غسان للماس، فهو يتيح للزوار مشاهدة مراحل صناعته الدقيقة، منذ أن كان مادة خاماً مروراً بعملية التشكيل والصقل والتلميع، حتى تصبح قطعة الماس فريدة لا تشبه غيرها. من قرية صغيرة بنيت في القرن الثالث عشر لصيد الأسماك إلى واحدة من أهم عواصم أوروبا الغربية. هذه هي أمستردام. مدينة تبدأ بالماء وتنتهي به، 100 كيلو متر من القنوات. حولت المدينة لمجموعة من الجزر الفاتنة تربط بينها شبكة من عشرات الجسور الجميلة. ما دمت في أمستردام فلا تفوت فرصة التجوال عبر هذه القنوات البحرية المائية في واحد من هذه القوارب. هذا القارب تحديدا يعكس نمط حياة الهولنديين الذي يعتمد على الطاقة النظيفة، حيث أن هذا القارب يعمل بالطاقة الكهربائية. أشجار وأسواق، قوارب وأشرعة، مواقع تاريخية وأبنية عتيقة متلاصقة ومصطفة حول الماء. بنيت المدينة خلال العصر الذهبي لهولندا، عندما كانت أغنى مدينة في العالم، ويبدو لك أن كل يوم من أيام هذه المدينة هو احتفال بمجدها القديم. Hi. Welcome. Thank you very much. Thanks. I'm good. Hello. How are you guys? هذه هي المنازل الراقصة، يسمونها هكذا لأنها مالت بفعل عدم ثبات قواعدها على هذه المنطقة التي أصلا هي مطمورة في مياه البحر. We're walking now to the jetty of the National Maritime Museum in Amsterdam, and we're looking at a 17th century old replica
from a ship called the Amsterdam. It was one of the East India men, as they call it, to go to the Far East. It's a voyage that lasted over 8 months, and there were a couple of hundred people on board. Conditions were very harsh, so a lot of crew didn't survive, and they went to the Far East to have trade. It is almost the size of a real East India man. It's somewhat smaller, but this replica cannot sail. Actually, it's too heavy to sail. إذا نحن على متن هذه السفينة العملاقة والتي هي جزء من متحف الملاحة البحرية الذي يروي تاريخ الهولنديين ومغامراتهم مع البحار. هذه المغامرات التي جعلت هولندا الدولة التي نعرفها الآن. تخيل أن تعيش هكذا معلقاً على هذه الأقمشة لمدة 8 أشهر، وهي الرحلة بين أمستردام والهند. يضم المتحف ثاني أكبر مجموعة بحرية في العالم قطع أثرية من بينها مجسمات ونماذج أولية وضعها ملاحون وصانعو السفن الأوائل، وعشرات الخرائط البحرية التي يزيد عمرها عن 500 عام. هذه الخريطة رسمت عام 1648 ولكنها تعتبر دقيقة جدا مقارنة بمعايير الزمن الحالي. تصميم المتحف يحرك المشاعر والخيال، خاصة مع سقفه الجميل الذي يشبه البوصلة. المبنى بحد ذاته يدفعك للتأمل وإطالة النظر. نحن اليوم على موعد مع مغامرة شيقة، إنها أعلى أرجوحة في أوروبا. تعالوا معي. Welcome to the sensational stream. Hi, how are you? Adam Tower. I'm Good to very see good. you. How are you, sir? Hi. You can take a seat. Thanks. So are you ready? عادة ما نربط بين الأرجوحة والأطفال، ولكن صدقوني هذه الأرجوحة ليست للأطفال أبداً. Hey, Welcome. how are you? Welcome. Nice to Farm. meet you. Yeah. Thank you. Show me what is special about this farm. Now, the special thing of the farm is that we try to build a farm from out the animals. So we think about what's a cow, how is supposed a cow to live, and a cow is an animal what like to live in the forest. He like to lay behind under trees, and he's supposed to be outside in the open air. But we should have built a barn, so we thought let's make it like inside like this outside. So we try to make inside like it is outside.
So that's light and space and air blowing through. Like the temperature in the barn is the same like outside, and the light is almost the same, but we have a shade cover, so it won't be like a glass house would get very hot inside, because then it won't be nice for the animals. So we're in a farm, so let's get our hands dirty. Yeah, let's go. هذه واحدة من شبكة مزارع عضوية تنتج 800 صنف غذائي أسستها عائلة منذ 30 عاماً، ومعظم من يعمل بها من أفراد هذه العائلة، وهذا هو سر الراحة والدفء اللذين تشعر بهما هنا. لا يستعملون هنا التربة الصناعية أو المعالجة أو البيوت الزجاجية، كل شيء ينتج وفقاً لقوانين الطبيعة وحدها، وفقط وفقاً لقوانين الطبيعة. Hi. Hi. How are you? I'm Hazem. I'm fine. I need the best piece of meat you have for me to cook in the kitchen. It's a Côte de Veau. It's a local. And we have this 3 weeks. It is dry aged. You can. It is a ribeye of the veau without the bone. Okay. And with the bone, we call it Côte de Veau. Oh, nice. So, Looks thank you for handy. being here. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. واو. هذه قطعة اللحمة الطازجة التي سنطهوها اليوم. في هذه المزرعة هنا في هولندا يراعون طريقة خاصة في استهلاك الأبقار، فعندما تتصل تحجز جزءا من البقرة يتم حجزه لك، ولكن ينتظرون حتى يتم حجز جميع الأجزاء قبل أن تذبح البقرة. هولندا من أكبر منتجي الجبن في العالم، وهذا أكبر سوق للجبن فيها. يحتشد الزوار هنا يوم الجمعة من كل أسبوع لتذوق أجبان الكمار اللذيذة ومشاهدة طريقة الهولنديين الطريفة والخاصة في عرضها وبيعها.
إذن هذا هو سوق الجبن في مدينة الكمار هنا في هولندا، حيث يتم بيع وشراء الجبن بين التجار بنفس الطريقة التقليدية التي بقيت على حالها منذ 500 عام أو أكثر. تمتلك هولندا أكبر عدد من المتاحف في العالم قياساً لمساحتها، ورايك ميوزيوم أو المتحف الوطني أهم متاحفها على الإطلاق، وأحد أهم المتاحف الأوروبية، أنشئ ليكون معرضاً لفنون العصر الذهبي لهولندا. يمكنك هنا إلقاء نظرة ثاقبة على شعب مكافح حول هولندا الصغيرة جدا إلى بلاد غنية وقوية في القرن ال17، وتتعرف أيضا على لحظات تاريخية كما رآها والتقطها فنانو هولندا العظام الذين خلدوا بها وخلدت بهم. هذه هي لوحة جولة في الليل للفنان العالمي رامبراندت، وهي واحدة من أهم 10 لوحات في تاريخ الفن الإنساني، ولكن سوء الطالع ظل يرافقها ويطارد صاحبها. طلب حراس أمستردام من رامبراندت أن يرسم لهم هذه اللوحة العظيمة، لكنها لم تعجبهم، فقاموا بتشويه سمعته في المدينة حتى مات فقيراً ذليلاً. يعتبر رامبراندت واحدا من أهم الفنانين وأكثرهم علاقة بالإضاءة، وله أسلوب خاص فيها يدرس في علم التصوير الفوتوغرافي. فعلا العين لا تتعب أبدا من النظر إلى الجمال والتفاصيل.
هذه رياضة الفلاي بورد أو اللوح الطائر، وهي واحدة من الرياضات الخطرة نسبيا، ولكن يمكن ممارستها هنا في هولندا.